نعم. قالوا والشروط من الثنية، فمتى كانت الشروط معلومة فإنها جائزة. يعني الشروط من الثنية إذا قلت قد تكون من الثنية وقد تكون من الثنية. إذا قلت مثلا بعتك كذا إلا كذا، بعتك هذه الأرض إلا هذه الشجرة، هذا استثناء يصح. تمام؟ واضح؟ بعتك هذه الأرض إلا هذه الشجرة، أو بعتك هذه الأشجار إلا تلك، فهو استثناء من الثنية، هذا يصح لأنها علمت. لو قلت له بعت لك الأرض، هذه الأرض إلا مثلا مقدار كذا وكذا منها ولم تبين، لا يجوز. أنا بعد تقول بعتك الأرض إلا ربعها، طيب أي الأربع؟ هذا الربع الذي على اليمين أو على الشمال، على اليسار، على الذي في الشمال وفي الجنوب، لا تعلم. قد أنت تأتي وتقول لا أنا استثنيت الربع الذي فوق، وأنا أقول لك كنت أظن أنك استثنيت الربع الذي تحت. واضح؟ الربع الذي فوق يعني سهل ومنبسط، والربع الذي تحت جبلي، وهكذا يقع فيها. لذلك قال إلا أن تعلم. والشرط بعتك كذا بشرط كذا، هذا من الاستثناء، فيه معنى الاستثناء. بعتك الجمل بشرط أن يحملني، تمام، هذا فيه معنى الاستثناء. بعتك إياه واستثنيت منه هذه المسافة من هنا إلى هنا، فهي ملك لي. نعم. نعم. شروط مقتضى العقد تخش النوع فقط. شروط هي المسافة الاستثناء هذا النوع فقط. كيف؟ شروط مقتضى العقد لا يعتبر استثناء. كيف شروط؟ قال الشروط هي من الثنين. شرط ما هو مقتضى العقد النوع الأول. ما هذا لا يدخل في الثنين، لا يعتبر من الثنين. لا هذا لا علاقة له، هذا أصلا شيء حاصل. هذا هو اللي هو نوع الشرط الثاني ما فيه مصلحة، نوع الشرط الثاني ما فيه مصلحة متعاقدة. خلاف بعضهم يرى النهي، وهو مذهب الحنابلة، أنه لا يصح بيع وشرط، يستدلون بهذا الحديث وهو حديث ضعيف، والأحاديث تدل بخلاف ذلك. من أعظم الحديث جابر الذي هو صالح وهو في الصحيح. نعم. وهذا رأي شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم، ورواية عن الإمام أحمد رحمة الله عليه. والقول الثالث في المسألة أنه يجوز الشرط الواحد ولا يجوز أكثر من شرط، وهذا هو مذهب الحنابلة، ويستدلون على ذلك بقول النبي صلى الله عليه وسلم لا شرطان في بيع، وهذا الحديث في السنن بإسناد حسن. وقد أجيب عن ذلك بأن الشرط مثل الشرطين، إذا كان فاسدا بطل الشرط والشرطان، وإذا كان صحيحا فأي فرق بين منفعة ومنفعتين؟ فيما لو قال مثلا بعتك الجمل بشرط أن يحملني إلى المدينة وأن أعيره إلى أحد الناس غدا، فاشترط شرطين، أن يحمله إلى المدينة وأن يعيره إلى بعضهم بمصلحتهم. فيقول إذا كان الشرط واحد، فإذا كان الشرط الواحد صحيح، فلا معنى من أن يكون الشرطان فاسدان، بمعنى شرط صحيح وإذا كان شرط آخر يكون فاسد. نعم. وقد قيل بأن المراد بالحديث بيع دينه، كما يقول ابن القيم رحمه الله وشيخه ابن تيمية رحمه الله، فقد قال إن المراد بهذا الحديث إذا لم يحدد الثمن كأن يقول هذه السلعة ب100 حاضرة أو ب120 مؤجلة إلى سنة، فهذا بيع تضمن شرطين يختلف المقصود منهما باختلافهما وهو الثمن، ويدخله الغرر والجهالة. وهذا البيع يكون محرما إذا لم يلزم واضح بالعقد، ليس كما يظن كثير من الناس. يظن بعضهم إذا ذهب إلى يشتري مثلا غسالة ولا ثلاجة، إذا كان بالتقسيط لا يجوز، أبدا يجوز. لكن الإشكال في هذا البيع بيعتان في بيع، يقول له بعتك عاجلا مثلا ب100,000، آجلا ب150,000، تمام؟ ثم يترك ولا يحدد كل منهما نوع البيع، لا يدري، فيقول له إن بعتك آجلا بكذا أو عاجلا بكذا، ولا يعقدان على صفقة واحدة، فيقع النزاع ويقع التضارب. يأتي هذا يقول أنا اشتريت منك مؤجلا، والآخر يقول اشتريت لي مني عاجلا، واضح؟ بيعتان في بيع. نعم. نعم. يستدل هذا النوع من الشروط حديث نفسه البائع والدرع ومرمات
مات النفس درعه مقبولا على يده في قطع مشاة. هذا في النوع هو ذكره في النوع الثاني وقال النوع الثاني شرط ما هو من مصلحة العقد أن يشترط التأجيل في الثمن أو أن يشترط الرهن أو الكفيل. تمام؟ هذه ذكرها من مصلحة العقد، قلنا هي في مصلحة العقد لكنها ترجع إلى مصلحة المتعاقد. إما بالعكس اليهود يكون اشترط عليه، اشترط على النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه أصع من بر بشرط أن يرهن عنده وجعلها من مصلحة العقد، وقلنا هي من مصلحة العقد لأنها مباشرة للعقد، لكنها ترجع بمصلحة على المتعاقد لأنه يستفيد أنه يأخذ الأصع من بر والأصع من التمر قبل أن يؤدي ثمنها فيأكل منها ويقتات منها. كيف؟ بيعتني في بيعه ما يجوز كيف؟ الآن ما يجوز من نحن النبي صلى الله عليه وسلم بيعتني في بيعه لا يجوز بهذا الشرط بهذه الطريقة، يشتري منه إما كذا وإما كذا ولا يتفقان. يقول له طيب أنا إما أن أشتريها بكذا وأشتريها بكذا، إما أشتريها معجلة وأشتريها مؤجلة، لا يجوز، لابد أن يحدد نوعية البيع، هل اشترى تقسيطا أم اشترى نقدا حتى لا يقع النزاع وكذا. نعم. هذه مسألة أخرى، بيع العين اللي تفسر بقضية شرينا بيع اشتري منك السيارات كانت تبيع لي. هذه مسألة أخرى، هذه كذلك بيع سيكون الآن أنك تشتري أن يبيعه بشرط أن يؤجر له أو بشرط أن يبيعه شيئا آخر، أن يبيعه بشرط أن لا يبيعه، هذه كلها شروط مخالفة لمقتضى العقد. نعم. اتفق على من البيع يجوز نعم، إما يبيع إما يشتري الآن يقول اشتري منك ثلاجة 3 ملايين، خلاص اتفقنا الآن أنا أعطيك 3 ملايين وتعطيني ثلاجة، ولا يقول أنا اشتريت منك ثلاجة ب4 ملايين كل شهر نعطيك 500,000، خلاص اتفق، أهم شيء اتفق على صورة واحدة. أما يقول له إما اشتريها منك نقدا بكذا أو مؤجلا بكذا ولا يحددان ويفترقان لم يتم البيع، فالبيع باطل. نعم. وفي الأحاديث السابقة دلالة على مثل هذا التأويل مما يدل على أن القول الثاني أقوى، ويدل على ذلك أيضا عموم النصوص الواردة بوجوب الوفاء بالشروط والعقود. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. الشيخ يذهب إلى أنه لا فرق بين شرط أو شرطين أو 3 إذا كان من نفس الباب، واضح؟ إذا كان من نفس مصلحة العقد ولا تضر بمقتضى العقد، كان يقول له بعتك السيارة على أن تبقى معي إلى البيت، تمام؟ هو غدا سأعيرها إلى أخي، إذا ردها إلي أخي سأعطيك إياها. لا فرق بين أن يقول له بعتك السيارة على أن تحملني بها إلى البيت، ولا أن يقول له بعتك السيارة على أن تبقى معي أسبوعا وفي هذا الأسبوع يعيرها ويدفع فيها ما شاء. النوع الرابع الشرط الذي يحصل به تعليق العقد، كأن يقول أبيعك هذه السلعة بما رضي زيد أو إن جاء عمرو. وجمهور العلماء على عدم صحة هذا العقد، قالوا لأنه غير مجزوم به، والأصل في العقود أن تكون مجزوما به. وذهب شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم رحمهما الله، وهي رواية عن الإمام أحمد رحمه الله ومن تبعهم إلى صحة هذا الشرط، واستدلوا عليه بما ورد من الحديث أن نافعا اشترى من صفوان دارا بمكة ليتخذها سجنا، واشترط رضا عمر رضي الله عنه، فعلق البيع برضا عمر رضي الله عنه، فدل ذلك على جواز تعليق البيع، وقد اشتهرت فكان إجماعا. لكن هل هذا دليل أن الإشكالية أنه هل هناك دليل على أن البيع انعقد أو لم ينعقد؟ فيما يظهر أن هذا النص ليس فيه دليل، أولا فضل على هل هو صحيح أو ليس بصحيح، ذكره في المغني، لكن هل لما يقول له سأشتري منك الدار إن رضي عمر، والآخر يقول له طيب، إذا قال له طيب إذا رضي عمر بعتك الدار، إذا لم يرضى لما بعك الدار لم ينعقد البيع، لا يدل على صحة البيع ولم ينعقد البيع، بمعنى صاحب البيت ممكن أن يبيعها بعد ذلك وقبل أن يرضى عمر، واضح؟ فليس فيها دلالة على أن البيع انعقد، بمعنى لا يحق للبائع أن يتراجع. لو قال هو أشبه بالوعد بالبيع، الوعد بالبيع، يقول يعني كأنه يقول له إن شاء الله سأشتريها منك، إن شاء الله سأشتريها منك، لم تشتري، ممكن أن أبيعها لي لغيرك. فلما يقول له إن رضي عمر اشتريتها منك واتخذت هذا البيت سجنا، والآخر يقول له لا بأس، لكن ليس لم ينعقد
البيع فيصبح البائع ملزما بأداء البيع إذا رضي عمر. ليس فيه دلالة. ممكن أن يتراجع قبل ذلك، قبل أن يرضى عمر وقبل أن يسمع عمر يتراجع ويبيع البيت. هل يقول له لا أنت بعتني؟ هذا هو محل الشاهد. واضح؟ فهذه الصيغة وإن وجدت ليس فيها دلالة أن العقد قد انعقد، البيع قد انعقد. نعم. لا يجب إذا كان الوعد ليس العهد بمعنى أوفوا بالعهود، بمعنى اتفقنا على كذا. الوعد هنا بمعنى إطماع. واضح؟ ليس الوعد بمعنى سأتيك يوم كذا وأخلفت الوعد. واضح؟ سأشتريها منك، معناه إطماع بالشراء، يعني ممكن سأشتري. هذا هو المعنى الوعد في هذا الباب، ليس عقدا، ليس من باب خلاف الوعد. على فسوخ العقود، فسخ. كما جوزت تعليق الفسوق تجيز تعليق العقود. إيه تعليق العقود، لكن هل ينعقد ولا لا ينعقد؟ هل يصح أن يتراجع ولا يصح يتراجع؟ لا وش الشيء؟ ليش في التنفس إذا قال الفسوق لا إذا قال إن راضي فلان فسخت العقد، هل هو بذلك قد فسخ ولم يفسخ؟ لم يفسخ، صح ولا لا؟ نفس الشيء. إن راضي فلان بعتك عن باع لا يعني بالضرورة أنه نعم. فلا يكون في الحديث دلالة على، أو في هذا القصة دلالة على ما ذهب إليه، والذي يظهر أن قول الجمهور أقوى. نعم. والجمهور يستدلون بحديث لا يغلب الرهن من صاحبه، الحديث في السنن بإسناد حسن. قالوا والمراد بذلك إذا قال أرهنك هذه الساعة مقابل المبلغ الذي في ذمتي، فإن أتيتك بهذا المبلغ في الوقت المحدد، وإلا فخذ الساعة وتملكها. وعلى مقتضى القول الآخر إن هذا البيع صحيح، وإن كان فيه تعليق بيع الساعة بعدم إحضار الثمن. قالوا والحديث يراد به ما كان في عهد الجاهلية، فقد كان في الجاهلية أن الرهن يمتلك إذا حضر الأجل ولم يسدد الدين سواء أذن مالكه أو لم يأذن. قالوا أما إذا كان المالك آذنا فإنه لا يدخل في الحديث، لقوله ولا يغلق الرهن من صاحبه. وهنا لم يغلق الرهن من صاحبه، بل رجع إلى ابنه فعمل به فمالكه قد أذن، وهذا القول له قوته ووجاهته. النوع الخامس اشتراط عقد في عقد، كأن يقول أؤجرك هذا البيت ب100 ريال سعودي على أن تبيعني هذه السيارة بكذا، هذا عقد في عقد، هذا الشرط باطل. دليل ذلك ما ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيعتين في بيع، ويدل على ذلك حديث ابن مسعود رضي الله عنه صفقتان في صفقة ربا. وحديث النهي عن بيعتين في بيعة حديث قوي تعددت طرقه، وبعضها بإسناد حسن، فبتعدد طرقه يكون من قبيل الصحيح لغيره. ويدل له أيضا حديث لا يحل بيع وسلف، لأن البيع السلف اللي هو ليس القبض عندنا القبض، السلف اللي هو لا أنت أنا في السلف اللي هو شراء شيء بيع موصوف في الذمة السلف، وعند العراقيين يقال له السلف. السلم والسلف جزء معلوم المقصود به، فليس في وزن معلوم وكيل معلوم وأجل معلوم وعجل، هذا هو المقصود. أما السلف اللي هو القرض يطلق في لغة الشارع المشهور هو القرض، أقرضنا. واضح؟ نعم. فبيع وسلف يقصد القرض. ممكن إذا كان من هذا الباب فمسألة أخرى. نعم. إذا ورد شرح الحديث عن المقصود به القرض، على كل حال سواء كان هذا وهذا، فالقرض عقد تطوعي مراد به الثواب والأجر، والبيع عقد منفعي لتبادل المصالح. تمام؟ فسواء كان من باب بيع وقرض ولا من باب بيع وسلم لا يصح اشتراط هذا مع هذا. نعم. النوع السادس اشتراط أمر يناقض العقد،
كأن يقول أبيعك هذه السيارة بشرط ألا أسلمها لك، أو أبيعك هذه السيارة بشرط ألا تبيعها، فهذا يناقض مقتضى العقد، لأن مقتضى عقد البيع أن المالك يحق له التصرف في المبيع، فحينئذ هذا شرط باطل ولا قيمة له. لكن هل يؤثر على العقد بحيث لا يصح العقد؟ ذهب الحنفية والشافعية إلى أن العقد باطل، واستدلوا عليه بعدد من الأدلة القياسية، وذهب الحنابلة إلى صحة العقد مع بطلان الشرط. واضح، بطلان العقد بمعنى هذا لم يبيع وهذا لم يشتري، كل يرجع بما له. البائع يرجع ببضاعته وبمثمنه، والمشتري يرجع بثمنه وماله. لكن على مذهب الحنابلة البيع صحيح، وما اشترطه البائع لا ينعقد. واضح؟ لما يقول أبيعك هذه السيارة على أن لا تبيعها، أبيعك هذه السيارة على أن لا تبيعها، المشتري دفع المال والمشتري أخذ السيارة والبائع أخذ المال، نقول له أنت أخذت المال هو أخذ السيارة، ولا علاقة لك بأن يبيع أو لا يبيع، البيع صحيح قد ملك السيارة. واضح؟ أما الحنفية يقولون البيع باطل، بمعنى كل واحد يرجع بما له. نعم، والصحيح مذهب الحنابلة ولا شيء، ما اشترط شرطا مخالفا لمقتضى العقد. واضح؟ أنت لما تبيع سيارة ولا تبيع شاحنة ولا تبيع لا دخل لك. المالك الذي اشترى قد يتصدق بها، قد يتبرع بها، قد يوقفها، قد يؤجرها، قد يهبها، هذا هو حر في ملكه. نعم. ولعل هذا القول أظهر لحديث عائشة رضي الله تعالى عنها، فإنها اشترت بريرة رضي الله عنها واشترط أهلها الولاء له، فصحح النبي صلى الله عليه وسلم العقد وأبطل الشرط. واشتراط الولاء هذا يخالف مقتضى العقد، لأن من مقتضى عقد البيع أن يكون المتملك للعبد مالكا له قادرا على التصرف فيه بالعقد وغيره، وإذا أعتق العبد يكون له الولاء. هذا شيء مما يتعلق بالشرط. نعم. تستعمل القرعة. قال المصنف: تستعمل القرعة عند المبهم من الحقوق أو لدى التزاحم. قال الشارح: يراد بالقرعة ضرب السهام، بحيث يجعل أحد تلك السهام مميزا بعلامة أو نحوه، فمن خرجت له القرعة أو ذلك السهم المميز استحق ما جعل على القرعة. والقرعة يشرع استعمالها بدلالة عدد من الأحاديث، منها قول النبي صلى الله عليه وسلم: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج أقرع بين نسائه. وقد ورد في ذلك القرآن في شرع من قبلنا، في قوله سبحانه: فساهم فكان من المدحضين، وفي قوله جل وعلا: وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. اقترعوا كي يكفل أحدهم مريم بالقرعة. وتستعمل القرعة في شيئين: الأول فيما ذكره المؤلف هنا عند الإبهام، فتستعمل القرعة عند الإبهام، بحيث إذا وجب على الإنسان حق لمخلوق فكان ذلك الحق مبهما، فيميز ذلك الحق بواسطة القرعة، فيشمل مبهم اللفظ ومبهم التصرف. مثال ذلك: طلق إنسان إحدى زوجاته وقد عينها، ثم بعد ذلك نسي المعينة، فحينئذ إحدى الزوجات طالق، فيعين تلك الزوجة المطلقة بواسطة القرعة. واضح، مبهم، نسي حقيقة من التي طلقها، وقد وقع الطلاق على إحداهن، فيخرج المطلقة بالقرعة. في هذا نظر صح؟ نعم؟ فيها إشكالية، يخالف مقاصد الشريعة. ليس ظلما، ليس من باب الظلم، لكن من باب الاحتياط. لكن إشكالية لو وقعت القرعة على غير التي طلقها أساسا. واضح. لذلك لا لست أدري هل في مسألة إجماع، يتجه لأنه يسقط الطلاق، لأنه إذا قلنا إذا طلق طلقتين أو ثلاثة، ولا هل طلق الثالثة أو الثانية، نقول اليقين لا يزول بالشك. اليقين لا يزول بالشك. ستجعل إذا مات المسألة إذا مات ورثة كيف يفعل؟ أما إذا كان حي
حتى ولو نفس المسألة سيكون إضرار قد يلحق الضرر بغير المطلقة في الواقع. لا صحيح يا شيخ. المسألة تفاوض دائما محل موضعه إذا كان أي مشكلة يقول هذه نساء ناسية هو طلق مش يقول ناسية يعني يقول تعود قصد هذه مو معنى نساء وطلق واحدة ناسية خلاص وقع طلقة واحدة طلقت يعني ممكن لو أعاد اسم تطلق ثانية لم تصادف محل هذه الإشكالية. هم يقولون صادف المحل أو في الزمن الأول ثم نسي المحل. هذه إشكالية. كيف؟ أيوه. إذا طلق ولم يعين إذا زوجتها يدخل في القرعة لأنه يريد إحداهن أي واحدة منهن يبقى على القرعة عند واحدة. في الزمن الأول كانت الرؤوس كما يقولوا أقلام ولا أخشاب ولا كانت خلفية السهم تمام هي السهام يحطوها في علب وتخرج أول ما تخرج هي طبعا يكتبون عليها أسماء الطرق كلها طرق واحدة يعني غايتها أن الذي يخرج بقضاء الله وقضائه. فهي فيها نظر يعني يتجه بعلم من الله تحتاج إلى بحثها فيها إجماع ليس فيها إجماع قد يسقط الطلاق أصلا قياسا على أن الإنسان إذا طلق ولا يدري طلق اثنتين أو ثلاث. نعم. هذا هو إشكال كيف تخرج بقاعدة أنت تؤيد أن تخرج بقاعدة عندها حل ما كاش حل آخر أنه نفس الطلقة تسقط فإذا أراد أن يطلق فليطلق من جديد. هو مشكلة صادفت محل من الأول لو طلق إحدى زوجاته ولم يعين تخرج هذه بالقرعة أو بالتعيين إما أن يعينها لكن هذه عينها ونسيها. نعم؟ لا قد يكون طلقها في غير موضع طلقها الحال وطلقها مع أخيه أو طلقها وهو في العمل. على كل حال هي نادرا ما تقع. هذا وجه الفقهاء القرعة لأنه كما قال كل فرد وحدة قطعة وقصد واحدة قطعة. لكن بالقرعة قد تقع تلك القرعة على غير مطلق غير مطلق إلا إذا قلنا نحتج بالقضاء نحتج بالقدر نصبح جبرية جبرية. أيوة. المجال الثاني من مجالات استعمال القرعة لدى التزاحم. فتستعمل القرعة عند التزاحم في الحقوق كأن يكون هناك رجلان مستحقان للآذان كل منهما قد توفرت فيه الشروط والصفات المميزة ولا يوجد شيء يتميز به أحدهما عن الآخر فيميز بواسطة القرعة. وأكثر الأحاديث التي ورد فيها استعمال القرعة هي من هذا النوع. لكن عند الإلهام في حقوق الله تعالى في حقوق الله عز وجل فإنه لا يشرع استعمال القرعة مثل من نسي صلاة من صلواتنا. وقال وأكثر الأحاديث التي وردت في استعمال القرعة من هذا النوع بل كل ما ذكره الآن كله من هذا النوع. لم يذكر النوع الأول يعني ليس هناك دليل فيما ذكره عن النوع الأول اللي هو إذا طلق أو وهب شيئا أو نسي شيئا. واضح كل ما ورد كله في باب يعني فيما هو الإنسان فيه من باب التزاحم. واضح يعني مثلا لو يعلم الناس إذا أراد أن يخرج أقرع بين النساء كلها أهل أن تخرج معا فيسهم بينهم كذلك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم فساهم فكان من المدحضين. واضح يونس لما كان مسألة ليس من باب التزاحم أحدهم لابد أن يخرج لكن تلك التي كان واقع وتخرج تعينها يخرج بالقرعة هذه ممكن تحتاج إلى بحث. لكن عند الإلهام في حقوق الله عز وجل فإنه لا يشرع استعمال القرعة مثل من نسي صلاة من صلوات أمس فلا يقال استعمل القرعة بين هذه الصلوات إنما يقال يجب عليك أن تصلي الخمس الصلوات جميعا. وقد يجتمع مجموعة من الناس كل واحد منهم يخرج جزءا من ماله
ثم يستعملون القرعة، فمن خرجت له ملك جميع المال أو بعضه، فهذا التصرف ميسر حرام يدخل في قوله تعالى ميسر محرم يدخل في قوله تعالى إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وهذا الفعل من كبائر الذنوب. هذا الذي يفعل الآن هو اسمه كثير النقد نعم زهر النقد واضح. فيجتمعان على مال، ثم يضع كل منهم مال، ثم بعد ذلك يقرعون من جاء حظه ويأخذ المال. واضح. إذا كان بدون مال ما في إشكال. نعم. لأن مسألة قضاء وقضاء لا عمل العدل فيها. وإن تساوى عملان، اقرأ هذه القاعدة ونقف عندها. قال المصنف: وإن تساوى عملان اجتمعا وفعلت إحداهما فاستمعا. قال الشارح: هذه قاعدة. استمع عندكم فاستمع. ما فيش واحد عنده نسخة ثانية؟ نعم. نعم يصير فعلت وعملان، ما في مشكلة. فعملان اجتمع، وإن تساوى عملان اجتمعا وفعلت إحداهما استمع. لا ما دخل الاستماع في هذه المسألة. لما سيقول لم يقول بعد ذلك. لم يقل شيئا، لم يقل جواب. لا هو اصلا المنظومه لا بد يكون الكلام في المنظومه. تفضل. اذا كان انا اخذ يكون فاكتافيه مثلا فاكتافيه غريب. نعم. الاصل يكون الكلام في المنظومه. لا احد يكتب كلام في المنظومه ويقصد اتمامه في الشرح. هذا قطعا يقينا لا يقول بذلك بغير ذلك. لكن وإن تساوى عملان اجتمعا وفعلت إحداهما ماذا بعد ذلك؟ أين جواب الشرط؟ مش إصحاح كاش جواب شرط. لم تقول لي إذا كان اكتفي يعني يكتفى بأحد العملان، تساوى العملان وفعل أحدهما يكتفى بأحدهما. واضح؟ فاكتفية مثلا ممكن نضع نبحث عنها، لعلنا نبحث عنها في نسخ المخطوطة. وغريب أنه الشارح لم ينبه عليها. جواب الشرط إن تساوى شرطان، إن تساوى وفعلت أحدهما، إن تساوى فعلان. مثلا تحية المسجد مع كما سيأتي، تحية المسجد مع راتبها. إذا اجتمع وتساوى اكتفي بأحدهما، هذا المقصود. ولكن ليس هناك جواب لهذا المسألة. واضح؟ نعم. هذه قاعدة يقال لها قاعدة التداخل. إذا وجد عملان من جنس واحد وواحد منهما ليس مقصودا بنفسه تداخلا، أي جاز الاكتفاء بواحد منهما. ومثال ذلك: من دخل المسجد وصلى نافلة الظهر أجزأته عن تحية المسجد. وهنا وجد عملان من جنس واحد، أحدهما هو تحية المسجد ليس مقصودا بذاته فدخل بالآخر. ومثل من أحدث ثم أحدث مرة أخرى نقول وجب عليه وضوء واحد ولا نوجب عليه وضوءين. نعم. وإن تساوى عملان بعد جواب شرط اجتمعا وفعلت إحداهما فاستمعا. هذا اجتمع وصف للعمل. تساوى عملان اجتمعا وفعلت إحداهما بعد فاستمعا. وإن تساوى عملان وإن تساوى عملان اجتمعا فعلت إحداهما فاستمعا. نحذف الواو. إذا حذفنا